السلام عليكم. اليوم شيواتنا ديال الفاسيه ان شاء الله غادي تقدم لكم واحد mini cake صغيبرين، غا بيضة وحده، لا غلا عليك مسكين. المهم نزلت لكم هذيك البسبوسه البارح، كانوا les réparties او التعاليق ما كانوش باينين، كنت دايراها خاصة بالاطفال ولكن ماشي خاصة بالاطفال، راني طلقت التعاليق. الا بغات تعلق شي وحده في البسبوسه اللي حطيت او لا ديك الكيكه ديال السميده، كتجي رائعة وزوينه. سيروا تخليو تعليق فيها، اللي عجبتكم بارطاجيوها. وهذه mini cake اللي زوينة صغيورين، غا بيضة وحده كي قلت لكم. هنا قبطت هاد les moules هادو، اختاروا نتوما اللي بغيتو mini cake ديال ال madeleine او لا بغيتو هادو او لا بغيتو ديك ال moule الاخر اللي تيكونوا فيه 12 ديال اللي كان ديال المولات اللي تيكونوا لاصقين فيه بحال هكا، هو 12. هنا كناخذ الزبدة، من الاحسن انا درت واحد défaut وقع ليا المشكل فيه، انا ديما كندير لكم الغلط اللي كيوقع ليا. هنا درت دهنت بالزبده ديال الطاسه، ديك الزبدة ديال الطاسه تطلق الماء ما كتخليش الكيك يتقلع. من الاحسن ديروا الزيت، لان الزيت اولا الزبدة اللي كتكون مارغرين كدوزوها ولا الزبدة الحيوانية عاد تديروا الدقيق. هنا درت لهم بودره ديال الدقيق، رديتهم كحزهم على جنب. هنا غادي نقبط بيضة، غادي ندير فيها نص كاس ديال السكر سنيده، كذلك غادي ندير 15 هاد vanille اللي كيكون المنكهه اللي اي بغيتو نكهة كيف ما بغيتو. هنا غادي نطرب داك البيضة سهلة مهله، يعني كنطربها عادية. المهم واحد الكيك اللي كيوجد دغيا، خف نزربن تضوف الغفلة، انتي كتهضري معاهم وبنتك راه كتصوبو، نضحكوا شوية ولا انت واقفة دغيا دغيا كيطيبوا، ما كيطيبوش بزاف، كيطيبوا في ربع ساعة 20 دقيقة كيكونوا واجدين. المهم كنطربوا بحال هاد الطريقة هذه، لان هادشي راه غادي نحتاجوه ان شاء الله في هاد الايام ديال السخونيه والصهد. هنا كذلك خذوا من الاحسن كاس اللي يكون شي شوية كبيبر، ماشي كاع ميت. يعني انا عندي هادو راهم كيتباعوا في اكسيون ولا اكشن، هاد الكيسان راه دايرين بحال كيسان ديال العنبه وما كبر منهم شي شوية، كناخذ منهم. ولا مشيتو حتى خديتو كاس عنبة، زيدوا فوق منه واحد جوج معالق ديال الزيت وجوج معالق ديال السكر سنيده باش تجيكم شي شوية فيها وافيه. هنا كنطرب داك العناصر كاملة، الزيت والسكر والبيض، كنطربهم مزيان مزيان مزيان. كناخذ عاوتاني بنفس القياس، كناخذ الحليب. نتوما بغيتو ديروا الحليب ديروه، ما بغيتوش يمكن لكم ديروها بلاش، حتى بلاش كتجي زوينة. يمكن لكم تعوضوها بيوخرت دانون مسوس، يمكن لكم تعوضوها المهم الحكيكه ديال دانون الصغير، ماشي الكبير، هي ديال الصغير ديال تما في المغرب 30 ولا 2 دراهم ولا الله اعلم. المهم هنايا يمكن لكم تعوضوها عاوتاني كذلك. الناس هنا نص كاس الحليب اولا نص ديال الياغورت اولا نص ديال التشين. المهم القضية كتجي زوينة اولا نتفاداوها. هنا كناخذ كاس ديال عنبة ديال هادوك الدقيق، بنفس الكاس اللي بديت به في الاول غادي نكمل به. خديت معلقه كبيرة ديال الدقيق ديال بودره الكاكاو. انا هنا غادي درت، شفتو جوج معالق، راه دوك معلقه صغيورين كانت في يدي كملت بها صافي. كناخذ خمارة ديال 15 غرام، غادي ناخذ منها غير النص، والناس المغرب ياخذوا وحده ديال 8 غرام او لا 7 غرام صافي. كنضيفها، كندير كاس وربع ديال الدقيق. شوفوا نتوما الخليط ديالكم شحال غادي يدخل لكم. انا دخل لي في هذه الكمية هذه كاس وربع، يمكن الا درتو الكاس صغير غادي يدخل لكم كاس. هنا كندير بودره الكاكاو، كنخلط العناصر كاملة في دقه واحدة. راه كتجي زوينة هاد ال mini cake، كيجيو لذاذ لذاذ بزاف، وكتعرفوا الحاجة اللي كتكون صغيرة وقليوله كتجي حلوة بزاف. هنا كنطرب بهذا الشكل هذا هكذا، وكنطربو مزيان حتى كيتنسجموا لنا العناصر. هنا راني هادي نقول لكم بانكم تزيدوا ربع كاس ديال الدقيق. الخليط ما خصوش يجي جاري هكا، الا جا جاري هكذا غادي يسيح لكم بزاف. صافي كنخلط كلشي بحال هاد الشكل هكا. هانتوما كتشوفوا القوام خاصو هكذا، يعني ما غاديش تقولي شي وحده شحال غادي ندير العبار، كتبي لنا المقادير، راه هادشي واضح. ما نحتاجوش نبقاو دائما نقولوا خصنا نكتبوا بالغرام وهذا، راه اي وحده راه عينيها مغمضين توبقي كيكة، راه تجيبي بنيته عندها 12 عام راه تصوب لك كيكة. المهم هانتوما القوام تيجي هكذا معلك، يعني ثقيل شي شوية، ماشي ثقيل ماشي خفيف جاري. هنا كنجيب ال moule ديالي اللي غادي نقبض البلاستيك الغذائي وغادي نديرهم فيهم القوالب. ولا كانت عندكم باش هذيك ديال هي عكزت نجيبها انا نروح العكز فيا، عندي الغراف اللي كيهود لي نيشان وكنحبس به. اختصرت الوقت وحطيت لكم بحال هذا الشكل هكا. ما بقاش عزيز عليا داك التاويل بزاف وداك ال critique، نحطو direct. دابا وليتو دياولي وناسي شوفوا عليكم مبين ليا. المهم ماشي مشكل، انا المهم باش كنوصل لكم الحاجة كيفاش كتجيكم وصافي. والبساطه، البساطة اهم حاجة، البساطة صافي. كنعمروهم كيجيوني تبارك الله 12 الحبة بهاد الكمية هذه. بغيتو تضاعفوها الحجم ديالها كيولي ال double، كيولي عندكم 12، وغادي تعمروا لكم في mini cake 12 الحبة. ودائما كيمكن لكم يعمروا لكم حتى ل 13 14. هنا كيكون الفران ساخن عندنا على درجه الحرارة 200، كندخلوهم كنطيبوهم على 180، ما بين نشعلوا الفران من التحت ومن الفوق. كيطيبوا لينا مده ديال ما كاملاش قلت لكم 15 حتى 20، لان تيكونوا مفرقين في حجم في الاحجام، لان فرديين تيحتاجوش طيب بزاف. ملي كتكون الكيكه عامرة كتجي ثقيلة. ها نتوما الشكل ديالهم بعد ما خرجتهم. انا غادي نختصر باش بلا ما نعرقلوا القضية. قبضتهم، زولتهم ليمون، دهنتهم بالمربى المشمش، درت عليهم الكوك، عزيز عليا الكوك. ها نتوما شفتوا كيفاش كيجي. كي قلت لكم راني تعافرت معاهم باش زولتهم، لانني دهنتهم بالزبده باش ما تطيحوش في هذا المأزق هذا. المهم كنتمنى ان la vidéo يعجبكم ان شاء الله، وجربوهم، دهنوهم باش ما بغيتو، ديروا لهم الشكلاط، ديروا لهم اي حاجة. المهم طريقه خفيفة ظريفة على قلوبكم، على وليداتكم، تمتعوا بهم. وشكرا لكم المتابعة، ما تنسوش partage، ما تنسوش تعليق، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.